على النغم مستمعينا الكريم من برنامج ساعة فن، نشارف على نهاية، للأسف طبعا لما تحلى الفرصة دائما مع فنانين نشارف على نهاية البرنامج، لكن معليش سي فرجاوي كان شرف لنا كبير بأن تعرفنا عليك، مرحبا بك ونتمنى تجينا مرة أخرى إن شاء الله باش نشوفك نعاودوا نتعاملوا مرة أخرى إن شاء الله. أنا كذلك حبيت نقول من هذا المنبر بالتوفيق إن شاء الله لهذا الألبوم الجديد، متأكد أن ألبوم كما هذا تتعب عليه أكيد راح يكون مغلى وإن شاء الله زين. الشيء اللي تتمناه حبيت تقول عليه في الأخير. نتمنى ينجح لي الألبوم إن شاء الله. إن شاء الله. نتمنى الألبوم اللي مشارك فيه مع أمين قصبية يخرج من ال marché. إن شاء الله. اللي قبل هذا. وفي الأخير أنا حبيت تقدم يعني تحيتك من هنا من سيدي بلعباس، يعني من خلال جمهورك ربما في ولاية بسكرة ولا ولاية سيدي بلعباس، يعني تعطيهم الموعد وتحييهم من خلال هذا المنبر. نقدم تحياتي للجبار بن حجو مايسترو. نقدم تحياتي لحمة l'école تاعنا. طبعا تحياتنا ليك ومن خلال الاستوديو اللي مفتوح على كل الفنانين، تحياتنا لحمة. كل عمال إذاعة سيدي بلعباس. شكرا لك. أقدم تحياتي للأخ عبيدو والفنانين اللي نعرفهم كل. شكرا لك، وإحنا كذلك دورنا نحييوك ونتمنى لك التوفيق إن شاء الله. بارك الله فيك. تحياتنا ليك سي فرجاوي ربيل اللي جانا من بسكرة. تحياتنا لعبدو، شكرا لك سي عبدو، شكرا كذلك عباس موسم اللي كان على العريضة التقنية في هذا البرنامج الفني. نشكر سي فرجاوي البغيل ونقول لك عوده ميمونة ان شاء الله بسكره، ووصلنا تحية والسلام حار يبلغ ان شاء الله الولاية، وتحياتنا للوالده الكريمة ان شاء الله تفرح الله. بارك الله هذه المفاجاة الجبيرة هذا ان شاء الله. محمد جبار يحييكم بهذا، ناتي الى ختام هذا العدد، حصتنا انتهت، برامجنا متواصلة، الى اللقاء. بارك الله.